بسم الله الرحمن الرحيم. راح نبدأ إن شاء الله بشرح محاضرة الفسلجة العملي الثانية اللي هي الهارت ساوند. أخذنا المحاضرة الأولى الارتريال pulses وشرحناها ووضحناها. إن شاء الله أيضا هاي هم راح نشرحها ونوضحها وإن شاء الله تكون سهلة، هي ما بيها شيء. الهارت ساوند فد introduction بسيطة عنه، يقول each side of heart consists of two chambers. الهارت يعني راح يتكون السايد الواحد مالته، كل سايد من الهارت راح يتكون عبارة عن شنو؟ عبارة عن two chambers، واحد atria والثاني ventricle. Between atria and ventricles there are mitral and tricuspid valve. يقول راح ألقى بين الاتريوم وبين الفنتريكل، زين، بين البطينات والأذين راح ألقى الماترال tricuspid valve، هذين الصمامات. بينما راح ألقى بين الايورتا او الفنتريكل والايورتا ارتري صمام اسميه الايورتيك فالف، وبين الفنتريكل والبلمونري ارتري صمام اسميه بالمونري فالف. زين، ركزوا، بين الفنتريكل والاتريوم او الاتريا صمامات اثنين اسميهن ماترال اند ترايكاسبيد، بينما الصمام الموجود بين الفنتريكل والايورتا ارتري اسميه ايورتيك فالف، والبين فنتريكل والبلمونري ارتري اسميه بالمونري فالف. زين، هنا شو يقول؟ جاي موضح لي الساوندز اوف هارت. يقول heart sounds originate from the vibration associated with the closure of heart valve. هاي الأصوات مالت القلب، احنا عندنا 4 أصوات، S1 S2 S3 S4. اثنين منهم طبيعيات اللي هو الS1 والS2، والS3 والS4 شلون؟ الS3 يعني يعتبر normal physiological، يعتبر لما اسمعها بالأطفال وبالبريجننسي، لكن الS4 لا، من قاعة باثولوجيكال، يعني في الديزيز معين بالقلب يصير راح أسمع الS4. زين، The heart sound originates from vibration associated with the closure of heart valve. مثل ما ذكرنا إنه الهارت ساوند راح تطلع هذه الأصوات مالت القلب نتيجة تصير نتيجة إغلاق صمامات القلب، راح تصدر هذه الأصوات. زين، The character heart sound is lub dub lub dub. يعني يعني الشخص النورمال من راح أجي حاطن الستيثوسكوب على صدره، من راح أسمع الصوت شلون كأنه أسمع إنه يصدر لب دب هيك شي. زين، يعني مالت النبضة لب دب، الإيقاع مالتها الرثم. زين، circulation of heart requires stethoscope with the bell and diaphragm. طلاب، أنا من أريد أن أسمع النبضة مالت الهارت شنو أحتاج؟ طبيب شنو يحتاج الستيثوسكوب. هاي الستيثوسكوب بيها جزئين، بيل ودايافرام. البيل راح أسمع بيه أصوات الS1 والS3 والS4، بينما الدايافرام أسمع بيه الS2. زين، هاي خلوها ببالكم، البيل راح أسمع بيه الS1 وS3 وS4، بينما الدايافرام أسمع بيه فقط S2. زين، البيل راح أسمع بيه الأصوات اللي تكون low pitch، بينما الدايافرام راح أسمع الأصوات اللي تكون high pitch، اللي هو فقط الS2 يكون high pitch، بينما باقي الأصوات تكون low pitch. زين، يقول the bell is best for listening to low pitch. حلو، ذكرناها إنه البيل راح نستخدمه إنه يفضل إنه نسمع بيه الأصوات اللي تكون low pitch sound such as murmur of mitral stones. يعني يقول مثل أسمع بها الأصوات المرمر اللي هو نتيجة الأمراض material stones. زين، the diaphragm filters out such sound and help to identify high pitch sounds such as normal heart sound. يقول بينما الدايافرام راح استخدمها حتى اسمع الاصوات اللي تكون هاي بيتش، مثل ما قلنا مثل صوت الS2 اللي هو يكون هاي بيتش. The most important features of stethoscope are exterior noises must be excluded as far as possible and the condition of sound from the chest pieces should be complete as possible. شو يقول أنا منه حاطة السماعة على إذاني، لكن يعني أركز فقط على سماع صوت النبضة مالت القلب، يعني أعزل نفسي عن الضوضاء الموجودة بالمحيط الخارجي.
زين أركز، لازم أكون مركز على بمجرد ما إنه أخلي السماعة على صدر المريض حتى أسمع. زين، يعني تعزلني عن الضوضاء الموجودة بالمحيط الخارجي. زين، يقول in order achieve this the earpieces should be we fitting and there should be on legs elsewhere. شو يقصد بها هاي؟ يقصد بها يابا أنا مو حاطان السماعة على إذاناتي، هاي السماعة شلون نقول راح تضب إذاناتي، تضغط عليها حيل. ليش؟ هاي حتى تمنع لي يعني الأصوات الخارجية. زين، حتى تخليني إنه مركزة بس على صوت النبضة مالت القلب. زين، فإنه نقول إنه راح أسوي لي fitting، تضغط له على الإذان. زين، the tube should be small diameter, relatively short, and with the plashed inner surface to reduce loss condition by friction. Plastic tubing is much more efficient in capacity than rubber. شنو هاي طلاب؟ طلاب شو يقول؟ يقول يابا التيوب مالت السماعة شنو لازم تكون؟ لازم يكون القطر مالتها small diameter. زين، لازم يكون small diameter ولازم يكون short. بالإضافة إلى هذا الشيء لازم السطح مالتها الداخلي لازم يكون أملس. السطح الداخلي هاي مالت التيوب لازم يكون أملس. بس تخيلوا وياي، تخيلوا التيوب small diameter. زين، small diameter، السطح مالتها أملس. زين، ليش أملس؟ احتمال يجيني يعني السطح الداخلي مالتها ليش أملس؟ حتى loss of conduction by friction، حتى يقلل لي من حالة الاحتكاك مالتها. زين، او يقلل لي من الاحتكاك اللي يصير عندي بالداخل التيوب، لذلك تكون ملسة حتى تمنع هذا الاحتكاك يصير. زين، plastic tube is much more efficient in this capacity than rubber. شو يقول؟ يقول البلاستيك يفضل انه التيوب، يعني الطبيب من يستخدم السماعة انه يكون مالتها التيوب. طبعا هي اكو نوع من السماعات التيوب مالتهن اكو مطاط يكون واكو يكون بلاستيك. زين، فهم شو يفضلون النوع البلاستيك، التيوب مالته يكون بلاستيك احسن من المطاط. ليش؟ لان البلاستيك راح يكون يعني شلون اكو قوة، ما يتمدد بمجرد ما انه تمر النبضة او يعني الصوت او هيك شيء يمر خلال التيوب. مو احنا قلنا قطرها راح يصير صغير فما راح تتوسع وهيك شيء، لا اكو قوة يعني ما يتمدد. بينما المطاط راح تشوفه لا، حتى احنا مثلا اذا نقيس الستيثوسكوب اللي يكون انبوبها مطاطي مو راح تشوفون انه تحسونه بسرعة تضغطونه، سهل الانضغاط. زين، بينما اللي يكون بلاستيك لا، صعب. زين، لان البلاستيك اقوى من المطاط فيفضلون البلاستيك. زين، يقول two heart sound S1 S2 are normally heard during cardiac cycle by stethoscope with or without additional heart sounds. C3 4 low frequency sound are detected by phenocardiogram. يقول أنا عندي صوتين يعني النورمال أسمعهم خلال ما أفحص السبجكت، مو البيشنت، لا السبجكت راح أسمع فقط S1 أو S2. هاي نورمالي عادي. زين، لأن راح تصدر لي هذه الأصوات خلال الكاردياك سايكل من انغلاق الفالفات. زين، الاس 1 ينغلق للفالف الايورتيك عفوا الاس 1 راح ينغلق الفالف الماتيريال والترايكاسبيد، بينما الاس 2 راح تنغلق الفالفات اللي هي الايورتيك والبلمونري فالفز. زين، هاي طبيعي عادي، لكن بدون سماع اصوات الاس 3 واس 4. زين، لكن مثلا إذا سمعت الشخص عنده صوت يعني شلون S3 أو S4، إحنا قلنا ال S3 أما يكون physiological أو pathological، يعني أما يكون normal أو abnormal. زين، الفسيولوجيكال شو وقت أسمعه خلال مثلا البريجننسي، الأطفال هذا من أسمع لا ما عنده شيء عادي طبيعي نورمال. لكن من أسمعه مثلا هذا لا شخص هو مو لا طفل ولا هي بريجننسي ولا أبد، احتمال انه فد يكون عنده فد ديزيز معين. زين، لكن الاس 4 على قولة الدكتورة زينة قالت انه من قاعة باثولوجيكال، من قاعة مرضي. زين، فشي يقول لو فريكونسي، فشي يقول انه يعني شلون الاصوات من نسمعها خلال الستيثوسكوب هي الاس 3 واس 4 مو كلش واضحة،
بطيئة، مو كلش نسمعها، لكن نقدر نشوفها من نسويها بالجهاز الفونوكارديوغرام. زين، فونوكارديوغرام تكون كلش واضحة عندي. زين، هاي شوفوا هالستيثوسكوب، هاي الجزء العريض اسميه دايفرام، والجزء هذا مثل ما تشوفون الجزء هذا اسميه الكالب. عرفنا كل واحد شو يسوي. خاف تجيبهن الدكتورة. زين، عندنا بالكويز. زين، the first heart sound. first heart sound عندنا 4 أنواع من الأصوات. أول صوت اللي هو the first heart sound is low pitch، ذكرناه سابقا، يكون low pitch. تردد مالته راح يكون من 25 إلى 45 هرتز. الأرقام مهمة. slightly prolonged 0.14 0.15 سكند. الفترة مالته راح تكون يعني تقريبا طويلة، تكون 0.14 إلى 0.15 سكند. caused by vibration associated with the closure of the material and the tricuspid valve at heart start ventricle systole. هذا منو راح يسبب الإصدار هذا الصوت؟ نتيجة إغلاق الصمامات اللي هي الماتيريال والترايكاسبيد خلال السايتستول of cardiac cycle، خلال ما يصير السيستول. يعني بداية السيستول راح يصير لي الفيرست هارت ساوند خلال السيستول. قالت لنا الدكتورة بالمحاضرة أني أجيب لكم مثلا الفيرست ساوند بيا فترة يصير. أنا أقولها شنو؟ بالسيستول. زين، it is normally loud set at apex area. وين أسمعه؟ يعني وين أسمع هذا الصوت بصورة طبيعية؟ بالأبيكس area of heart اللي هي تمثل لي الماتيريال اريا. هسه راح نجي ناخذ المناطق اللي نسمع بيهن النبض، ان الماتيريال اريا والترايكاسبيد والايورتيك اريا والبلمونري اريا. زين، ماخوذات من اسم الفالف. زين، يعني جدا مهمات طلاب يعني تتخيلون. يعني اتوقع انه يجون خلال الكويز اللي راح نمتحنه يوم الثلاثاء. زين، quite S1 is hard and low cardiac output, poor left ventricle function and long PR interval. loud. شوفوا، يقول أنا راح أسمع الأسون بصوت يعني مو يعني أقل من الطبيعي، أقل من الطبيعي بحالات مرضية اللي هي poor left ventricle. يعني مثلا عندي فقر أو ضعف بالوظائف مالت الفنتريكل. زين، أو long PR interval يعني راح تكون طول الموجة، فترة بين مثلا شلون نقول فترة النبضة اللي هو راح تنتقل بيه الوقت اللي راح تنتقل بيه النبضة من الاس اي اللي هي الكهرباء مالت القلب إلما تروح للباندل اوف هيس. زين، راح تكون طويلة. فنتيجة هاي إنه النبضة راح تنتقل ببطء. خلينا نقول النبضة راح تنتقل ببطء، لذلك الصوت راح يكون بطيء مالت الأسون اللي هو يكون اللي هو النورمال هذا الصوت راح يكون بطيء، لأن راح يصير عندي بطء بالانتقال مال النبضة، فأكيد يعني راح يكون بطيء. زين، وفقر بالوظيفة مالت الفنتريكل. زين شو كنت أسمعه يعني يعني مو بصورة نورمال، يعني أسمعه يعني لودلي بصورة يعني عالية. هذا الصوت أخذناه شو كنت أسمعه بصورة واطئة، هسه نجي ناخذ بصورة عالية. شو كنت أسمع هذا الصوت يعني بصورة عالية؟ أسمعه لما increase cardiac out. زين، هذيك low cardiac out. هنا لا increase cardiac out، يعني راح تزداد ضربات القلب. زين، الماتيريال valve stenosis، خلال الماتيريال valve stenosis بعد short PR interval راح تكون النبضة، الفترة اللي تنتقل بها النبضة من الاس اي لما تروح للباندل اوف هيس راح تكون قصيرة، يعني بسرعة تنتقل النبضة من الاس اي للها، يعني اسرع من المعتاد. زين، فراح تسبب لي يعني الاسون عالي. زين، نجي للسكند الهارت هارت ساوند اللي هو شورتر، راح الفترة الزمنية ما تكون أقل من هذاك ذكرنا من 0.14 إلى 0.15 سكند. هذا لا 0.12 سكند. هاي بيتش ذكرناها سابقا، هاي بيتش تردد مالته 50 هرتز، ذاك تردد مالته من قد من 25 إلى 45 هرتز. هذا شنو اللي يسببه؟ caused by تذكروا هذا نورمال همات by vibration associated with the closure of aortic and pulmonary valve. حلو.
just after the end of ventricle systole. هذاك طلاب ببداية السيستول الفيرست heart sound. بينما هذا ركزوا هنا شنو هنا and بنهاية السيستول. زين end of ventricle systole. حلو. It is best heard at left sternal edge. هذا وين أسمع مثلا أريد أسمع أني أجي البيشنت أريد أن أسمع صوت مالته السكوند هارت ساوند، أريد أسمع هذا الصوت منين وين أروح وين أخلي السماعة؟ أخلي السماعة على الحافة اليسرى مالت السترنال مال عظم القص. زين أحطنها على الحافة اليسرى، بهاي المنطقة راح أسمع الصوت اللي هو السكوند هارت ساوند. بينما ذاك لا، ذاك بالابيكس اريا اوف هارت اللي هي تمثل لي الماتريال اريا. زين ماتريال اريا. حلو. يقول the interval between the aortic and pulmonary valve closure during deep inspiration is long enough for the second sound be replicating physiological splitting. هاي جدا مهمة. يقول الفترة بين إغلاق الأيورتيك والبلمنري يا ترى هل هي متساوية؟ الجواب راح يكون لا. الجواب راح يكون لا. الفترة ما لمن يعني الصمامات من تنغلق الأيورتيك والبلمنري ما راح ينغلقون بنفس الفترة الزمنية. البلمنري راح ياخذ وقت يعني حتى ينغلق. زين راح يعني أبطأ من الأيورتيك. زين during deep inspiration خلال شو وقت هاي من اخذ نفس يعني من اقول للمريض او للبيشنت او للسبجكت سوي لي inspiration خلال الشهيق العالي مالته او خلال الشهيق يعني القوي من اقول اسوي له شهيق خلال هذه الشيء راح يمتلي. زين راح تمتلي اللنج بالهواء. زين فعلى ما انه تفرغ لهذا الهواء او راح ينتقل الدم المؤكسج او للبلمنري وتبدا تنغلق الصمامات. يعني الشيء شلون اقول لكم انه شيء متعلق بالهواء وكله البلمنري انه يوصل لي الدم المؤكسج يروح للفنتركل وبعدها يعني راح ياخذ وقت. بينما الايورتيك لا، ما راح ياخذ الوقت اللي ياخذه البلمنري حتى يعني يودي الدم للفالف وبعدين انه يتقلص. يعني مدة التقلص باختصار بين الايورتيك والبلمنري راح تكون مختلفة. البلمنري راح ياخذ وقت اطول نتيجة عملية الانسبيريشن اللي راح تصير. فلذلك راح اسمع الاس 2 انه احتمال يعني سبيلتنج يصير بي يعني شلون ينشق. زين صوتين. زين this because left ventricle contraction slightly precede right ventricle. يقول الليفت ventricle راح ألقاه راح يتقلص. زين قبل الرايت ventricle contraction يعني راح يصير لك تقلص قبل الرايت contraction. هذا السبب انه الفترة الزمنية بين البلمنري وبين الايورتيك المدة الزمنية مالتهم قليلة او عفوا مختلفة. البلمنري راح يكون اطول من الفالف. البلمنري راح يكون اطول حتى ينسد وينغلق عن الايورتيك فالف. نتيجة هذا السبب and further delay is due to increased venous return and increased right ventricle filling. يقولوا بالتالي راح يزداد من انه زيادة نتيجة انه الرايت فنتريكل راح يكون ممتلئ اكثر من الليفت، فراح يحتاج وقت حتى يتفرغ من هذا الدم اللي ممتلئ به اكثر من الليفت. يعني راح يكون امتلاء الرايت فنتريكل بالدم اكثر بالمقارنة مع الليفت، لذلك راح يستغرق وقت. زين the aortic compounds of S2 is well hard is in the aortic area while pulmonary compound S2 is usually hard pulmonary area. يقول احنا مو الصوت انقسم قسمين الاس 2 احنا قلنا ينقسم قسمين، فواحد اسميه الايورتيك كومباوند والثاني اسميه البلمونري كومباوند. هذا الايورتيك كومباوند اللي هو القسم الثاني من الاس 2 راح احتمال اسمعه وين بمنطقة الايورتيك اريا. بينما البلمونري كومباوند من الاس 2 راح اسمعه وين؟ اسمعه بالبلمونري اريا. زين مثل ما اخذنا بالاس 1 انه عندي هنا ايضا كوايت اس 2
من أسمع الصوت الأستو يعني بصورة قليلة. شو وقت أسمع بصورة قليلة؟ لما الشخص يكون عنده low cardiac output يعني ضربات القلب مالته واطئة، وبعد aortic regurgitation و اللي هو يصير عندي شلون رجوع بالدم خلال الايورتيك فالف، زين، اللي هو يقصد بها الايورتيك ريجيتيشن. شو وقت يصير عندي لود بالاس 2؟ لما اسمع او لما الشخص يعاني من heart systemic and pulmonary hypertension. يعني مثلا شلون عنده شدة أو بالبلمونري، شدة عالية بالبلمونري، فراح أسمع يعني الأس 2 بصورة عالية أكثر من النورمال. الأس 3 اللي هو soft، يكون soft المدة الزمنية 0.1 سكند. low pitch هم يكون low pitch. third heart sound. S3 is heard about 1/3 of way through diastole. حلو. يقول هو عبارة عن soft يعني راح يكون شلون صوت ناعم، يعني شلون مو هيك يعني رقيق أو ما مسموع، زين، ما مسموع حيل خلال الستيثوسكوب. شو يقول راح أسمعه وين بيا فترة؟ أسمعه بالدايستول 1/3 من الدايستول، خلال 1/3 من الدايستول. It coincides with the period of rapid ventricle. من المسبب مالته؟ المسبب مالته راح يصير عندي الفنتريكل راح يمتلي بالدم بسرعة، زين، يعني أسرع من الطبيعي، زين، راح بسرعة يمتلي بالدم. and due vibration set up and rush of blood، يعني راح يصير تدفق بالدم جدا قوي، زين، and rush of blood. It is best heard at apex. يقول أفضل مكان حتى أسمع ذا الشخص عنده S3 أسمعه بمنطقة الأبكس of heart اللي هي تمثل لي material area. It can be physiological or pathological. يقول هذا ال S3 احتمال يكون عندي physiological or pathological. زين. Pathological cause include healthy young adult athletes, pregnancy and fever. شو وقت يكون physiological؟ يعني مثلا الشخص ما عنده، يعني ما متعلق بأمراض القلب. الفسيولوجيكال ما متعلق، يعني صحيح هو مثلا عنده أمراض بس مو أمراض القلب، مثلا الفيفر، حمى عنده، راح يسبب احتمال انه اسمع هذا الصوت عند الشخص. او خلال البريجنانسي، خلال المرأة عندما تكون بريجنانسي ايضا راح اسمع عندها هذا الصوت، او خلال الاطفال ايضا راح اسمع عندهم هذا الصوت، زين. يقول ال S3 is usually pathological after age of 40. يقول احتمال ايضا ال S3 يكون pathological شو وقت لما الاشخاص يتجاوزون العمر 40، زين. اذا اسمع عندهم هذا الصوت فاقول له هذا انت فد عندك احتمال ديزيز بالقلب، لذلك دا اسمع عندك صوت S3، زين. شنو هي هاي الأمراض associated with the heart failure؟ يعني احتمال عنده فشل بالقلب، بعضلة القلب، heart failure. S3 a compound by tachycardia and heart failure result in triple rhythm. هاي جدا مهم، جدا مهم. مثلا يقول لي بالامتحان بالكويز إذا كوزتنا الدكتور إن شاء الله ما المقصود بالترايبل أو تريبل ريثم أو القالوب ريثم؟ نفس الشيء. القالوب ريثم أو التريبل ريثم يطلق على التراكيكارديا and S3. التراكيكارديا هو ازدياد بمعدل ضربات القلب، زين. هذا الشخص إذا عنده تراكيكارديا وأسمع حمات عنده S3 فأقول له خلال الهارت فيلر فهذا شنو ينتج لي؟ ينتج لي ترابل ريثم. ترابل ريثم شنو هي؟ هي شلون إيقاع، إذا سامعين من يمشي الحصان ويسوي برجله إيقاع، فهو هذا الإيقاع اللي نفسيته تقريبا إنه شبهوه إنه أسمعه بقلب المريض، زين. فهو هذا المقصود بالتريبل ريثم أو جالوب ريثم. بس أريدكم تفهمون إنه الجالوب ريثم هو يجمع الاثنين، التراي كاس التكيكارديا والأس 3، زين. بعد resembling by sound of galloping horse، مشبهينه بالصوت اللي يصدره الحصان. Normally S3 disappears completely when the patient sits or stands. زين، أنا سمعت المريض عنده S3، سمعت هذا الصوت عند المريض وهو جالس أو هو نايم،
فأنا شو أقول للمريض؟ أقول له قوم واقعد، قوم وارجع اقعد. هو يقوم ويرجع يقعد خطية، وأنا أرجع أفحصه مرة ثانية. إذا سمعت هذا الصوت فأقول له أنت يعني احتمال عندك مرض بالقلب، لازم نسوي يعني examination وفحوصات وهاي حتى لا نسمع عندك هذا الصوت. لكن إذا اختفى لا عادي، هو نورمال. زين. للصوت الرابع أو النمبر 4 اللي هو البورت هارت ساوند is very soft. هو أيضا يكون soft يعني قليل أسمع، هيك يقصد بيه. low pitch أيضا low pitch sound that occurs just before the first sound. شو يقول؟ ركزوا هنا. يقول before the first sound يعني شو وقت؟ يعني خلال الدايستول. زين. احنا الفيرست ساوند وين قلنا يحدث ببداية السيستول. هو وين مكانه؟ هو قبل السيستول، هو قبل السيستول الفورث هارت ساوند، يعني بيامر فترة، يعني بفترة الدايستول. لأن احنا السيستول يعني تجي وراها دايستول بالتعاقب، دايستول سيستول دايستول سيستول وسيستول دايستول، يعني هيك بالتعاقب. زين. واحدة ورا الثانية، دايستول سيستول دايستول سيستول دايستول سيستول، هيك. فهمتوا؟ when arterial pressure is high، لما يكون الارتريال بريشر، الضغط على الارتريال أو الارتريوم يكون جدا عالي. it's pathological and caused by forceful arterial contraction. شو يقول هذا يكون pathological، هذا يكون من قاعة pathological مثل ما قلت لكم طلاب. شو وقت يحدث؟ يعني من اللي يسببه هذا الصوت أو يطلع هذا الصوت أو أسمع هذا الصوت؟ إذا المريض كان عنده الكونتراكشن مالت الارتريوم كلش قوي، يعني أقوى من الطبيعي. زين طلاب، كلش قوي الكونتراكشن. it best heard with the pill of stethoscope at apex. يقول راح يفضل انه اسمع بيمن بيل. احنا البيل منو نسمع بها الاس 1 والاس 3 والاس 4، بينما الاس 2 راح نسمعها الدايفرام. زين. بعد شو يقول S4 is heart condition associated with the left ventricle. الاس 4 منو اللي يعني اسمع بيها حالات او منو الكاسز مات اللي يسببها منو؟ يعني الامراض اللي هي الليفت فنتريكال هايبرتروفي، يصير عند الليفت فنتريكال هايبرتروفي يعني شلون؟ تضخم. زين. بالليفت فنتريكال راح يسبب لي هذا الصوت، مثل يصير عنده هايبرتنشن اند ايورتيك ستينوسيس. زين. نجي هسه للمرمر. المرمرز are birds. They are abnormal sound heard in vascular system due to turbulent blood flow in the heart rate أو in the heart. يقول هو صوت غير طبيعي أسمع خلال الأوعية الدموية مالت نتيجة إنه تدفق الدم. زين. normally blood flow is laminar and non-turbulent so it's silent. يقول من أسمع النبضات مالت القلب الشخص الطبيعي راح يكون النبضة، صوت النبضة مالته راح يكون منتظم. زين. غير ماكو اضطرابات من يتدفق الدم، ماكو أي اضطراب. زين. هاي بالشخص النورمال. لكن بالشخص الابنورمال اللي عنده فد مشاكل بالصمامات، هو هذا المرمر شنو اللي يسببه؟ مشاكل بالسر عنده problem in valves، مشاكل بالصمامات راح يسبب لي هذا المرمر. زين. من راح يسبب لي هذا المرمر؟ شنو الصوت اللي اسمعه خلال النبضات؟ راح من يتدفق الدم اسمع هيك شلون اضطراب بتدفق الدم يصير. زين. فهنا شو يقول لي بالشخص النورمال blood flow is laminar and non-turbulent so it's silent، يعني يكون silent ماكو أي اضطراب. زين. increase volume. زين. شنو اللي يسببه increase volume؟ احتمال إنه الزيادة مال حجم النبضة أو velocity blood flowing through normal valve. يعني مثلا يقول انه انا احتمال الفالفات تكون عندي عادي طبيعية وانا اسمع مرمر. شنو يكون احتمال السبب؟ احتمال يكون السبب زيادة بحجم مالت النبضة او زيادة بسرعة التدفق مالت الدم. زين طلاب. increased volume or velocity of blood flowing. زين. او يكون يعني على الرغم انه الفالف راح تكون نورمال.
زين. لكن احتمال انه المرمر يتسبب ايضا اذا كان عندي abnormal heart valve function. زين abnormal heart valve function. حلو، يعني اتمنى صارت واضحة لان النقاط جدا مهمات واحتمال يجونا بالكويز، لان انا دا احاول انه اطلع بعض الاسئله المهمه اللي تركز عليهم دكتوره زينه، لان مثل ما تعرفون ان دكتوره زينه شويه يعني اسئلتها دقيقه. زين، ما تجيب هيك الاسئله مثل عدد وما اعرف شنو، لا شويه هيك اسئله حلوه، هي دقيقه وحلوه. زين. المurmur I may occur in healthy heart when stroke volume increase like example during pregnancy and in athletes. يقول يابا المرمر احتمال يكون فسيولوجي. شلون يعني احتمال يكون نورمال. زين، مو شرط انه يكون باثولوجيكال. شو وقت هاي؟ خلال الاطفال ايضا الاثليتس والبريجنسي. زين، بعد يا صوت قلنا ايضا احتمال يكون يعني فسيولوجيكال او باثولوجيكال. الاس 3. زين، الاس 3 اذا تذكرون. زين، المرمر can be classified according to timing into systolic, diastolic or continuous murmurs. يقول المرمر احنا هاي الفترات مالت الاس 1 شو وقت يحدث؟ بالفيرست اوف سيستول. زين، الاس 2 شو وقت؟ ايضا بالسايستول، لكن باللايت سايستول يعني بنهايه السايستول تقريبا. بينما الاس 3 شو وقت يحدث؟ بالدايستول، بالبدايه مال التهمات، يعني 1 third او first third of diastole. بينما الاس 4 راح يحدث before first heart sound، قبل الهارت ساوند، يعني شو وقت؟ يعني نهايه الدايستول. زين، بينما هسه المرمر وين يحدث؟ يحدث لي اما اسمعه خلال الدايستول، او اسمعه خلال السايستول، او اسمعه خلال الديستول والسايستول. زين، continuous murmurs. زين، اتمنى هاي تركزون عليها همات لان كلش مهمه. يعني طلاب اذا تركزون والله انا متاكده انه اللي ذكرته واللي ركزت عليه انا متاكده انه راح يجينا من عنده سؤال. ما ادري شي قلبه حاس بعد ما ادري. الابيكس اريا هسه ذني شلون نقول الزبده مالت المحاضره. زين، الزبده مالت المحاضره. ومتاكده راح يجون. تقولون كلها زهره راح هذا تجيها الدكتور، بس والله يعني اعتبرها شلون مرشحات. زين، فركزوا على اللي حكيته وهذني اكثر شيء. الاريا. There are four sets at which sound of murmur arising from four valves are best heard. عندي 4 مناطق حتى أسمع بها نبضات مالت القلب. عندي 4 مناطق، تعالوا نعرفهم. اللي هي أول منطقة الأبيكس اريا أو أسميها الماترال اريا. خلنا أشير لكم عليها بس دقيقة. أوكي. هنا عندنا هذه الأبيكس اريا، هاي شايفيها؟ هاي الأبيكس اريا باللون الأخضر اللي هي شنو أسميها الماترال اريا. زين، هذه الأبيكس اريا أو الماترال اريا تكون underlying للميموري. زين، underlying للميموري. حلو، خلينا نجي نقراها. يقول it is at fifth intercostal space. حلو، مثل ما شفتوا هسه أشرت لكم إياها عليها هاي السهم المؤشر، تكون بالسبيس intercostal اللي هو الخامس، السبيس الخامس. حلو. at mid clavicular line. هذه مو هذه عندنا الميد clavicular line، هذه الميد clavicular line، هذه الميد clavicular line هيك جاي. زين، هنا هو أسفل الأندرلاينج underlying memory يكون أسفل الميموري. زين، الليفت memory طبعا الليفت memory. زين، الترايكاسبيد area. هاي الترايكاسبيد وينها؟ هاي الترايكاسبيد إذا تشوفوا هذا السهم المؤشر، هاي الترايكاسبيد اللي هي شنو يقول left lower end of sternum، هي تمثل لي الطرف السفلي من السترنم. هذه الترايكاسبيد، هاي ما دا أشرح، هذه الترايكاسبيد. زين اللي هي lower end of sternum. حلو. الأيورتيك area هذه الأيورتيك area صايرة على الجهة اليمنى. زين، صايرة على الجهة اليمنى بالضبط وين؟ بالسبيس الثاني مالت الانتركوستال اوف سترنم، بالسبيس الثاني مالت الانتركوستال مالت السترنم. حلو.
البلمونري اريا صاير على الجهة اليسرى، همات نفس هذا نفس الايورتيك، لكن الايورتيك بالجهة اليمنى، هذا البلمونري بالجهة اليسرى، لكن وهذاك وين بالسبيس الثاني مالت الانتركوستال، هذا همات بالسبيس الثاني مالت الانتركوستال مالت السترنم. زين. The murmur arising from four valve are based hard on these states. It's advisable to have fixed routine for circulation. Most clinical pairs circulate at apex, then resort to tricuspid الدور pulmonary الدور aortic area. يقول يابا احنا من نريد نسمع يعني افحاص النبض مالت المريض لازم اتبع فد نمط معين او روتين معين من افحص لكل شخص. زين. النبض مالته يعني مو هذا الشخص لا والله ابدا من منطقه الترايكاس بدي الدورة اروح انا اطفر للابيكس اريا، الدورة اروح للبلمونري، الدورة اروح للايردك ومدري شنو، هذا كله غلط بغلط. احنا لازم اول ما نجي نفحص للمريض لازم نتبع روتين، روتين بخلال الفحص. اول ما افحص منطقه الابيكس. زين. افحص منطقه الابيكس اللي هي الماتيريال اريا. زين. بعدها شنو اروح افحص الترايكاسبيد. حلو. بعد ترايكاسبيد شنو افحص البلمونري. زين. بعد البلمونري شنو افحص الايورتيك اللي هو اخر شيء ايورتيك اريا. زين. لازم اتبع هذا النظام اللي هو مثلت لنا يا الدكتوره على شكل حرف زد، على شكل حرف زد. زين. الاوبجكتيف to hear heart sound. الماتيريالز and instrument، يعني المواد او هيك الاشياء اللي راح استخدمها خلال الاكزامينيشن مالتي. طبعا احتاج subject اللي هو الشخص، وكذلك ستيتوسكوب. زين. البروسيجر شو يقول put the bell or diaphragm of stethoscope on apex area to hear heart sound and proceed tricuspid pulmonary and aortic areas. مثل ما قلنا انه لازم اخلي البيل او الدايفرام مالت الستيثوسكوب حتى اسمع الاصوات مالت القلب. او اول ما ابدي قلنا نمثلها بشكل حرف زد، او اول ما ابدي بمنطقه افحص النبض بمنطقه الابيكس اريا اللي هي ماتيريال اريا، وبعدها اروح على الترايكاسبيد، وبعدها اروح للبلمونري، وبعدها اروح للايورتيك اريا، او ما ظلن اطفر. زين. بالسرعه اسوي هيك. بعدها شو اسوي if you heard murmur move the stethoscope from one area to another to hear the lots sound of murmur in different area which are mentioned before. إذا سمعت مرمر خلال ما أسوي يعني أفحص المريض، أحاول إنه أخلي السماعة على مناطق ثانية، يعني حتى أسمع الصوت هذا المرمر، يعني أسمع بغير مناطق، يعني احتمال بأصوات عالية. زين. حتى أتأكد إنه البيشنت خاف عنده مشكلة معينة. زين. يقول it ways to palpate carotid very during articulation to avoid error mistaking systole from diastole and vice versa. شو يقصد بها؟ يقول يابا انت مو من تحط الستيثوسكوب على الشيست مالت البيشنت، يفضل انه اسوي palpation ايضا للكاروتيد ارتري الموجود بمنطقة ال بالنك. زين. اللي هو قلنا بين اللارynx وبين السترنوماسيتويد مصل. زين. خلي ايدي هناك حتى ما يصير يعني اتجنب الاخطاء اللي احتمال تصير خلال فترة السيستول والدايستول. زين. النقطة الرابعة كالكيت للهارت ريت. احسب اخر خطوة اسويها للبيشنت هي احسب معدل ضربات القلب. لأنها صارت واضحة. هسه هنا نجي قبل لا يطفن الشحن نشرح الاندوكارديوغرافي. الاندوكارديوغرافي شنو دوره او شنو فائدته؟ الاندوكارديوغرافي احتمال يجينا السؤال، ها طلاب ما قلت هذا. النقطة الثالثة خاف تجي الدكتورة تجيب لنا السؤال ليش أنا أحطن إيدي على الكاروتيد آرتري؟ ليش؟ الجواب راح يكون يعني من أفحص نبض المريض بقلبه، من أخلي الستيثوسكوب على الهارت مالته، أقول لها يابا to avoid error mistaking systole from diastole and vice versa. زين. هذا الجواب. زين. نجي هسه للدور مالت الاندو كارديوغرافي. شنو دور الاندو كارديوغرافي؟ دوره كلمتين صراحة
دوره باختصار شديد هو كلمتين، حتى أشوف الستراكشر والفانكشن مالت الهارت، هذا باختصار شديد. زين هذا هو دوره. نجي هسه إلى نعرف شنو هذا الجهاز. الاندو كارديوغرافي هو جهاز تخطيط القلب. طبعا هذا الاندو كارديوغرافي، الاندو تعتبر ساوند، والكارد يعني هارت، والجرافي جراوند اللي هو يعني جهاز تخطيط القلب. حلو. imaging خاف يعني تجيب لنا الدكتورة يابا شنو المقصود بالاندو كارديوغرافي. هي هاي اندو ساوند كارد هارت الجرافي ودراوند، يعني نفصل لها بين الكلمات. زين is an imaging techniques test it used ultrasound wave to produce moving real time image of the heart. حلو. يقول يابا هو جهاز أو هو في التقنية تقنية اختبار حاطنها أفحص بيها النبضات مالت قلب المريض، تعطيني فد رسمة مخططة عن النبض مالت الهارت. زين تشتغل تحت تأثير الألترا ساوند ويف. زين اللي هي تحت تأثير الأشعة فوق البنفسجية الألترا ساوند ويف. زين بعد يقول حتى تنتج لي time image of heart، يعني الرسم الحقيقي لنبضات القلب. زين to provide information about structure and function of heart include heart valve assessment. ايش تعطيني اللي هو هذا السطر ونص، هاي تقريبا هذا السطر يقول هذا الدور مالته، هذا السطر الأخير هو الدور مالته. من يقول لي شنو دور الاندوغرافي، اقول له يابا راح يسوي لي شو اسمه ينطيني فد معلومات او فد يعني تركيب او يعني الفانكشن مالت الهارت، يعني يوضح لي اذا الفانكشن مالت الهارت زينه ما بيها شيء طبيعيه يؤدي للفانكشن مالته. الستراكشر يعني من الناحيه التشريحيه همات مثلا خاف الفنتريكل منتفخ لو شو صاير بيه، لو يعني صاير هايبرتروفي، يعني هذا الشغلات الامور. زين بعد ومن يعني من هاي الامور يعني المعلومات يعطينا حول الستراكشر وكذلك الفانكشن مالت الهارت. زين بالاضافه الى همات يعني استخدمه للفالف، همات يعتبر ك اكزامينيشن للفالفات اذا كانت كخلل بالفالفات ايضا راح يتوضح من خلال هذا الجهاز. خلصنا محاضرتنا. اتمنى يا رب تكون واضحه وسهله ووضحت كل الاسئله اللي احتمال انه والاسئله المهمه. زين يعني مو بس اللي يعني انا من شرحت ما شرحت انه فقط للكويز. زين شرحت انه للميد الفاينل. زين ف هذه تعتبر أسئلة مهمة جدا اللي ركزت عليها خلال المحاضرة، وأتمنى تركزون عليها وتقرون زين، وبالتوفيق إن شاء الله.